وصفهم بكمال الإيمان وبلي إسلاما سفت ربين ور نبي محمد صلى الله عليه وسلم اتهد أتفقن خر رب سبحانه وتعالى وانا كنا قبنجي سفقوتون إسان دبته سفت سمالي بكمال الإيمان به ربي تأمنون ساني قوتولا جچانيس ربي تني أمنن قوچانيس ربي تني أمنن عقيدة إسلامنا اعتقاد ساني تنيس ربي تني أمنن إيمان ساني قوتولا جي ربي سبحانه وتعالى أكسم ماس آية ربي اللي ندو قومسن آية ربي جچ ساني آية ربي رامكو دلغان ساني آية ربي راميتو اعتقادني ياد ساني تيس آية ربي راهمكو قمت افانو إسان إيمان ساني قوتولا جيتي ربي نسان دبته وبلي الإسلام أكسمتي إخلاصاني ربي نسان دبته وجي دلغان شفاو ربي فقل كل ليساني دلغان جيتي إسان دبته أسكيس إفلالو قمنا أنما سني مو أنما سني متجنة إفلالو النور تدير كما جاء وبلي الإسلام